السلام عليكم، كي دايرين؟ نتمنى تكونوا كاملين بخير وعلى خير. انتم تشوفوا الفيديو ديال اليوم ان شاء الله كيف ما وعدتكم دائما في الوصفات الطبيعيه والوصفات المجربه. ان شاء الله اليوم جبت واحد الوصفه اللي انا تنستعملها شخصيا الى قللت عليا الدوره الشهريه او لا ما جاتنيش وتنحس بها، يعني بغات تجيني ولا تنحس بشي حاجه يعني في الرحم ديالي. الدوره الشهريه بغات تهبط وما كاينش كيفاش دير تهبط، فانا جبت هاد الوصفه هذه اللي قلت لكم تنديرها زوينه، تتساعد في عمليه انزال الدوره الشهريه. ان شاء الله وديروها. واخا تكونوا البنات عندكم 40 عام و45 عام، ان شاء الله راه غادي تجيكم الدوره الشهريه وغتبقى تجيكم ان شاء الله، فقط بواحد المكونات اللي هما عندنا في الدار، واحد المكونات اللي زوينين بزاف. اول مكون واللي هو القرفه. القرفه البنات معروف عليها بزاف انها تتساعد في العمليه ديال انزال الدوره الشهريه. القرفه يعني القرفه غبره بحال هكايا، هكا. تاني مكون واللي هو اتاي، الحبوب ديال اتاي اللي تنشربوا بهم اتاي. هادو حتى هما يا زوينين البنات، هاد الاتاي هادو حتى هما عندو بزاف ديال المنافع، و تيدار البشره، تيدار بزاف ديال الحوايج. فتا هو هاد الحبوب ديال اتاي حتى هما زوينين، تيساعدوا في عمليه انزال الدوره الشهريه. وحتى هذا الحامض هذا حتى هو ان شاء الله. كل شيء هاد المكونات هادو البنات انا تنستعملهم باش مني ما تتجينيش يعني الدوره الشهريه، او لا تتجيني في هذاك النهار وتنحس بها انه يعني تتجيني قليله، ندير هاد الوصفه هذه ومن بعد تكب عليا يعني عادي، ما كاين حتى شي مشكل. ما تخافوش البنات الا ما جاتكمش اولا شي حاجه، راه يقدر يكون غير من البرد او لا. المهم بحال هكا يكون البرد. انا غالبا تيكون ضاربني البرد بحال هكا، وتندير هاد الوصفه هذه تنحس بالدوره الشهريه ديالي يعني تقادات 100%. شنو غادي نديروا البنات هنايا؟ ها غنحاول انني نبعد هاد سميتو باش نوري لكم كيفاش غادي نديروا ليها، وان شاء الله معاياش غادي نديرو. فوقاش غادي نشربوها؟ هنايا غادي نجيب واحد الكاس، غادي ندير فيه هنا الماء يكون طايب، ها هو الماء طايب، ها هو البنات بحال هكا. غنحاول انني ندير فيه واحد معلقه صغيره بحال هكاك ديال القرفه على هذا الشكل هذا. وغادي ندير هنايا ها تاني معلقه صغيره ديال اتاي بحال هكا. ها هو البنات راه كلشي واضح، ريحه القرفه عاطيه يا سلام. عرفتوا البنات هاد الوصفه هذه رانا ما نزلتش لكم الدوره الشهريه، راه انا البنات راه تنزلها ليا بكل سهوله. هذا الا يعني ما بحال نقولوا تحبسات عليا بحال هكاك، يعني غالبا تيكون البرد. هنايا ها قلت لكم واحد نص ديال، المهم حنا هذا تنقولوا ليه الحامض بحال هكا. غنحاول هاد النص حامضه هذه نديرها هنا، قيمت واحد المعلقه كبيره بحال هكاك ديال هاد الحامض هذا. وان شاء الله اشنو غادي نديرو من بعد؟ غادي نبقاو نخلطو مزيان صافي. هنا غادي نحاول نغطيها، غطيوها بالطبسيل او لا غطيوها باي حاجه باش كاع دوك الزيوت ما يطيروش لينا. هنايا بحال هكا. هنا شوفوا البنات وقتاش غادي تشربوها. هنا صافي رانا وجدتها قاديتها وحطيتها في الجنب. وقتاش غادي تشربوها؟ غتشربوها نهار، يعني نهار غادي تكب عليكم شي وساخ او لا، المهم بغات تجيكم الدوره الشهريه ولكن بغات تهبط ولكن شي حاجه حابساها في هذاك النهار هذاك، غادي تشربي هاد الوصفه هذه. ولكن عندك تشربيها وانتي حامل، ما تشربيهاش وانتي حامله. صافي اتفقنا؟ حتى تتبغي تجي ماشي حامل، يعني ما غاديش تكوني عارفه بحال هكا واش تي حامله واش تي ما حاملاش.
يعني الا كانت فيك الشك ما تشربيهاش، ولكن لا تاكدتي بان هذيك راه غير دوره شهريه صافي شربيها ان شاء الله. يعني تتحسي بديك الدوره الشهريه بغات تهبط، ولكن ما حابسها شي حاجه كيف ما تنقولوا. فالبنات هذاك راهي غالبا غادي يكون غير البرد. فهاد الوصفه هذه تساعد في انه تهبط لينا الدوره الشهريه. كيف ما قلت لكم غادي تسناو حتى النهار غادي تجيكم الدوره الشهريه، وغادي تشربوا 3 الكيسان في الصباح. يعني ماشي في الصباح، واحد في الصباح وواحد في وسط النهار وواحد ملي تبغي تنعسي. يعني بحال هاد الكاس هذا غتصايبيه في الصباح، وبحال هاد الكاس غتصايبيه في وسط النهار، وبحال هاد الكاس غادي تصايبيه في الليل. وغادي تشوفي ان الدم غادي تهبط عليك يعني بغزاره كيف ما موالفه تتهبط عليك. فتيقوني هاد الوصفه هذه انا راه شخصيا انا تندير هاد الوصفه هذه. غالبا تنجيب لكم الوصفات يعني تكونوا مجربين مني او لا من صديقات او لا من العائله او لا يعني تتكون قايلهم لي جده بحال هكايا الله يرحمها مسكينه في هاد النهار هذا. و تنحطهم لكم هنايا ها في القناه. صافي هنايا البنات غتخليوه حتى تيبرد. من طبيعه الحال ماشي غادي تشربوه وهو سخون، لا البنات غتخليوه حتى تيبرد ان شاء الله وغادي تشربوه. غتلاحظوا بان الدوره الشهريه بدات تتهبط علينا مزيان، بان ما بقاوش عندنا حتى من الالم ديال الدوره الشهريه. راه حطيت لكم واحد الوصفه في القناه حتى هي تتحيد الم الدوره الشهريه، ولكن هاد الوصفه هذه تتساعد على انزال الدوره الشهريه. وان شاء الله شوفوا البنات اللي بغيتوا راح ندير لكم يعني يتنقى نهائيا. ديروها البنات الوصفه ديال الحبرشاد والتمر. راه داك حبرشاد البنات راه تينقي لنا الرحم ديالنا. راه حاطه لكم بزاف ديال الوصفات، فغير دخلوا وقلبوا على الوصفه اللي ارتحيتوا ليها وديروها. راه وصفات البنات اللي هما مجربين ومضمونين، ما تخافوا حتى من حاجه. صافي هذه هي الوصفه وشاركتها معاكم. وصفه اللي سهله، وصفه اللي طبيعيه، وصفه اللي ما تخافوش منها البنات. يعني فيها القرفه اتاي موالفين تنشربوه، القرفه موالفين تنديروها في اتاي، الحامض حتى هوايا تناكلوه اولا تنديروه عصير. يعني مكونات اللي هما طبيعيه ما كاينش منين غادي تخافي ان شاء الله. وشوفوا البنات ما كرهتكمش انكم تدخلوا عندي التيك توك او لا الانستغرام، فلكن اي سؤال ولا اي تساؤل راه تنجاوب عليه في الكومنتير هنا وحتى في الانستغرام. من طبيعه الحال راكم عارفين العيالات من تكون عندهم مسؤوليه يعني ضروري من تكون عندك هكاها شي مسؤوليه ما غاديش تخليها وتمشي. يعني المهم لما جاوبتكمش ولا شي حاجه راكم عارفين غادي تعذروني. مرحبا بكم في اي وقت، وانا هنا باش نجاوب على التساؤلات ديالكم. وبسلام عليكم البنات حتى الفيديو جاي ان شاء الله.